إن القيا ريح الصبا إن القيا ريح الصبا يوما إلى أرض الحرم بلغ سلامي روضة بلغ سلامي روضة في النبي المحترم الله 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 يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا من وجهه شمس الضحى من وجهه شمس الضحى من خطه بدر الدجى من نعته نور الهدى من نعته نور الهدى من خطه بحر الحلم الله طوبى لأهل بلدة طوبى لأهل بلدة فاصبر لأديان مضى الله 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 يا ربنا ارحم لنا يا ربنا ارحم لنا قرآنه قرآننا قرآنه قرآننا فاسأل لأديان النظى إذ جاءنا أحكامه إذ جاءنا أحكامه كل الصحف سعى العذاب الله الله